عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير، ونتمنى هاد la vidéo تلقاكم بالصحة والسلام. المهم كانت توحمه البنات على هاد الطنجيه، دارتها لي وسام، جات خطيرة وزوينه، وتابعوا المقادير ديالها اللي دارت فيها بسلامتها. راه كانت هاضره في الفيديو ولقيت فيه الصداع، ومهم نزار بسلامته وداكشي، وعاودتو انا هكا عاودتو بالمونتاج وقلت نهضر فيه. المهم هنا على بركة الله، هانتوما البنات عندنا الحيمه، ها هي غتوريها لكم، غسلتها لها انا وكنت درتها لها في الشبيكه تسقطر، ضروري اللحم تغسلوه. المهم عندها الزيت البلدية والروميه وشوية ديال السمن، وقيله غير الزيت البلدية بوحدها هذيك. الثومه محكوكه، واحد الراس محكوك، كتبغي هي الثومه هاد الطنجيه. الحامض مصيره البنات. المهم راني فايته نطيبها، ولكن دابا تشهيتها من يدين وصال، وهي اللي طيبتها لي بسلامتها، ما نقول لكمش كي جات. فيها الكمون، الخرقوم، الفلفله حمراء، السكنجبير، ما تنديروش البزار. وعندها واحد شوية حبوب ديال الكمون، وهنا شوية ديال الزعفران الحور نيت البنات، الحور ماشي داك المشلل. هنا شوية د الملحة. المهم قلت لها ما ديريش الملحة بزاف حيت الحامض مصير وهذا والسمن فيه الملحة، ومع اللحم ما فيه لا خضرة لا والو، ما غاديش. المهم الملحة دغيا غادي تبان. دارت الثومه البنات، دارت الثومه ودارت الكمون، دارت الكمون. وشنو تدير هنايا؟ الكمون، وغادي دير الخرقوم. المهم هنا البنات راني واقفة حداها، كنت كنغسل لها الفلفله حمراء، قلت لها باش الا ساليتي تقردها ليا، راني كنت واقفة في حداها في لافافو، هي كتنصب وانا كنت حداها، وكنت عاجنه هنا العجينة البنات. دارت الفلفله حمراء، الفلفله حمراء اختياري، اللي بغى يديرها يديرها واللي ما بغاش ما يديرهاش. المهم كتجي زوينة في الطنجيه، هي اصلا كتجي في الطنجيه ديال ديك الرومي، ولكن دارت غير شوية ما كثراتش. السكنجبير ضروري، غير البزاره البنات اللي ما تنديروهش فيها. المهم جاني زهر برصني وديتو ليه، قلت ليه سير ما فيا ما يقطعو عاود يهضر. المهم هنا دارت الزعفران البنات، السكنجبير ما سديوش عليا متلفني نزار. السمينه ها هي السمنة لا على حقو طريقو. الحامض مصير، غتقردو الطريفات، تحيد منه العظيمات، راه كانت غاسله بسلامتها عاد حاطاه. المهم هي بسلامتها نقية وتتبغي النقا، كتبغي الماكلة تكون نقية وداكشي. هنا حبوب الكمون. المهم انا درت ليا شي حاجة ما تناكلها بتغماض العينين، تنعرفها كتغسلي يديها مزيان من داك النوع اللي نقي بزاف، ما ديريهاش بها. يا وينا وتشوف علينا هكا شي défaut ولا شي القطعة ماشي هي هذيك، صافي بحال اللي ما عرفت شنو، بحال اللي دائما تديري شي حاجة. الحمد لله انا ما عمرها ما شافت عليا شي حاجة، كتبغي تاكل من يدي، ما كتبغيش هي اي واحد يقيس لها اللحم هكا ملي تكون تاكل ويقول لها قيس لها اللحم هكا يقطع ويعطيها، لا. وانا لا ماشي مشكل، كتقطع ونعطيها، كتقول لي غير قطعي وعطيني. المهم عندها واحد هذا في شكل، عندها واحد النفس في شكل. هنا بنات ما عرفتش شنو تنقول لكم، والله الا نسيت شي حاجة تنقولها لكم هنا حداها ونسيت. المهم هنا الزعفران الحور، حور نيت، عرفتي ريحته ما شاء الله كانت في الكوزينة، مع درنا ليه الماء طيب، واحد الريحة طالعه يا سلام يا سلام يا سلام. صافي غدير لها الماء مع الطنجيه، ما تتقلى ما والو، تديري الماء وكتسدي، حيت ما كاينه لا بصله لا والو. المهم غير الحيمه، زويته بلديه، الزيت البلدية بوحدها ماشي مخلطه. قلت لكم انا في اللون مخلطه، راه غير الزيت البلدية، هي اصلا الطنجيه كتبغي الزيت البلدية. هنا قالت لي غنحركها عاد ندير الماء. تحركها مزيان البنات باش ديك العطريات تدخل في بعضياتها واللحيمات تدخل في بعضياتها، وعاد تروي في مرة، كتجي لذيذة وزوينه وخطيرة الطنجيه والله البنات. بالنسبة هكا اللي ما تيزعمش على اللحم والبرقوق واللي تيقهموا، ولاش الطنجيه ما تتقهمش، واخا راه ما شاء الله غلاو علينا تبارك الله. انا قلت لها هنايا، قلت لها ديري بيدك، يدك نقية، قلت لها خلطي بيدك وتعلمي تخلطي غير بيد وحده. انا كنخلط غير بيد وحده، كنعجن غير بيد وحده بزاف د الحاجات سبحان الله. انا يد وحده كنخدمها بزاف، ما كنخدمش الثانية، ما كنوسخاش. ايوا قلت لكم غلاو علينا اللحم. المهم راه وصل 2000 ريال دابا، راه وصل كان 1800، دابا راه وصل 100 درهم. ما خلاو المسكين فاش يعيش، الله يهديهم علينا. المهم راه قريب البنادم، ما نعرف شنو، الله يحسن العوان الجميع. هذا ما نقول لكم. ايوا غير مرة بنادم تيتشهى شي حويجه وصافي، بالسيف عليك بالسيف عليك بالسيف عليك، النفس ما كتهنيكش. واخا انت ما نكذبوش على الله، حنا كبار وكنتشهاو الحاجة، وحنا كبار وتنبغيو الحاجة، ماشي نلصقوا في ولادنا، لا ولادنا اللي كيبغيو ياكلوا مثلا، ولا لا، وحتى حنا اختي كنبغيو ناكلوا. كاين اللي تيقول لك لا ولادي ماشي مشكل انا، ولكن الاولاد اختي مالنا، اختي نفسنا هي الاولى. ايوا المهم هنا ما عرفتش باقا كدير، هنا باقا كتخلط. قلت لها صافي بركة عليها، صافي دير الماء وتسد عليها البنات. المهم هادشي اللي كاين في الفيديو، ما كايناش شي حاجة اخرى، غير صافي رداتها طيب وصافي. صاوبت لها انا شوية ديال، سلقت لها بطاطا، سلقت لها خيزو صافي، وهي دارت ليهم العطريه وحطات، وصاوبت شوية تكتوكه، على ما اظن كاينه تكتوكه، صاوبتها تكتوكه. تنصاوبها البنات بواحد الطريقة، ما كنشويش الفلفله، كنا كنديروها في كانت كديرها لنا امي، وسبحان الله حنا عندنا مدمي، ما عرفت فين مشات هذه، ما عرفت فين مشات وخلات هاد الكوكوط ما عندنا غرض. كانت امي كدير لنا ديك التكتوكه، ريحتها ما شاء الله كتعطي من باب الدار. حنا عندنا يوميا ديك التكتوكه، يوميا كتحط في طبيصلات في الغداء وفي العشاء، كنحماقوا عليها. وليت كندير حتى انا ديك الطريقة ديال امي، كتجي لذيذة، كتعجبهم، كتحمقهم، ما تشوي لا فلفله ولا. المهم تتقرديها خضرة كديريها وديري فوق منها مطيشه والثومه والقزبر، وكتغطيها، ما كديري لا ماء لا حتى شي حاجة، كتغطيها، داك الشيء كيطلق الماء ديالو، كتزيدها زويته بلديه. يا سلام على واحد الريحة كتطلق في الدار، ما نقولكوش نيت بحال ريحه الطياب، راكي مطيبه الغدا ماشي ما كايناش الريحة الطياب، كاينه الريحة الطياب. صافي البنات هنا سدات عليها وتعطلات وصال هنايا في هاد الكوكوط هادي. شوفوا البنات انا كاع ما شفتش هاد الفيديو، عاد تنشوفوا دابا. تعطلات هانتوما دابا، بقينا كنقول لكم صافي غادا طيب، غادا تسد عليها وصافي. المهم تعطلات كلينا الطنجيه ما نبقى خاصم عليها، تكلات الطنجيه وسالينا يا وعدي وعدي وعدي. المهم شفت خربيقه هكا كنقولها لكم انا ولا هي، والله ما نعرف. المهم قلت انا وقيله. المهم راه الفيديو قلت لكم عاودته وصافي، هي وقيله اللي كدير. صافي هنايا البنات عندها خيزو بطاطا والبصله خضاريه وداك الخس الموف تيجي زويون، وكدير لهم شوية الملحة ولا الصوص ديال الشلاضه وشوية ديال البزار وشوية ديال الزيت، كتجي رائعة رائعة. كتخلطها كتجي ما نقول لكمش حتى هي كتجي زوينة. صافي هادشي اللي كاين، هادشي اللي درنا في الغدا، ما درناش شي حاجة زعما داكشي خفيف ظريف. الخبز هنا طيبته وقردات ليا الفلفله، ردات ليا الكوكوط كتطيب ومشات جلسات، ما كنخليهاش واقفة بزاف باش ما تقولكش راني عييتها، عطيتها لها الحدا قردتها ليا. المهم استغلوا الفرصة البنات، واخا كنقول لكم انا ضد ال congélateur، ولكن دابا وقته. الحاجة اللي لقيتوها رخيصة شريوها وقردوها، كاع اللي تحتاج تخزن ديروها تخزن، غير تكون طرية ما تكونش مدباله ولا شي حاجة. المهم رمضان على الابواب، الله يدخلوا علينا وعليكم بالصحة والسلامة وطول العمر. كنحتاجو فيه شحال من حاجة، واخا ساير الايام كتقولي هذه الا ما كانتش كتستغني عليها، ولكن رمضان لابد ما كتبغي ديك الطبيله تكون مزوقه، تتبغي مليويات، مخمرات، بزاف ديال الحاجات، كتبغي الطبلة تكون منوعة. هذاك الشيء علاش نقول لكم البنات اللي لقيتوها كتخرج تقدا لقيتو داكشي رخيص، جيبوا بكثرة وغسلوا وقردوا دخشوا في congélateur، ما يضركمش. راه هادشي ما دايناش الخير الصراحة، حيت كلشي غالي، كلشي غلا، كلشي غلا. بطاطا واصله 10 دراهم مثلا. المساكن اللي كي مثلا كيلو د بطاطا اش غيدير لبنادم؟ يلاه القليان كاع ولا الطياب ما يدير ليه حتى شي حاجة. المهم الله يحسن العوان وصافي، الله يحسن العوان للجميع. والله البنات الا اش غادي نقول لكم، كنتاسفوا لهذا الشيء وما كتبدل صاحبك غير بمكرف. نصب خلونا منا الملكنا، منا الملك ديالنا، ما يدخلش بيناتنا كاع شي واحد، منا الملك ديالنا. نهار تكون شي حاجة هو غيخرج يقول لنا ها كاين وها كاين وها كاين، وما هادشي راه ما دايناش الخير. هنا البنات شوفوا الطنجيه كي جات غزاله ما شاء الله، جات واقفة لديك الحيمه، ما نقول كلشي ما فيها لا شحمه لا والو، جات زوينة. هي خلاص كطيب بالملج، وداك الملج انا البنات راه ما كيعجبنيش كاع، ما كيبقى فيه والو، غير العظومه قدهم قداش، قرب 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 قرب، ما تيبقى هو بنين. ولكن ما الا بغيتي اختي تاكلي الحيمه وتشبعي، راه ما يشبعكش الملج، واخا تجيبيه حتى 3 كيلو راه ما يشبع. هنا درنا البنات ما قلت لكمش اللحم 2 كيلو وقيله قل شي حاجة، 2 كيلو هزيت منه شي طريف صحيح، 2 كيلو هزيت منها شي طريف صحيح. شوف البنات جات ما شاء الله تتشهي. وهنا كيتسالى la vidéo ديالنا، ونتمنى تعجبكم هاد الطنجيه. وغير ضحكت معكم على اللحم، الله يخلي لي وليداتي، والله يعطينا الصحة والقوه باش نكونوا بهم وباش نكون بنزار، ويعطيكم صحتكم باش تكونوا بوليداتكم. وهذا هو la vidéo، والى فيديو اخر ان شاء الله. شوفوا المهم وصال هي اللي راه كتقد، ماشي هناكم البنات، راه جات غزاله الصراحة. انا كتعجبني الطنجيه، كتحمقني الطنجيه والله. هنا ما عرفتش باقي كنديرو، باقي ما حطيناش هاد الماكلة حتى بردت. انا ما تنحملش الماكلة تحط. باي باي ساليت.